ورحمة الله. اليوم إن شاء الله رح نتعرف على طريقة التسجيل على مفاضل جامعة محمد الفاتح من خلال الرابط هذا. طبعا الرابط هذا الجامعة أعلنت عنه وبنفس الوقت موجود حاليا بصفحتها على الإنستغرام، وكمان رح يكون موجود تحت بصندوق الوصف. احنا أول ما نفتح الموقع رح نلاحظ إنه في عنا هدول الخيارات. طبعا نختار هذا الخيار ومنروح على آخر واحد اللي هو Online Application System. بعدين بيطلع عنا هي الواجهة. طبعا نحن اللي بيهمنا هون هذا الرابط، ندخل عليه. بعد ما دخلنا على الرابط رح نلاقي إنه في عنا الصفحة الرئيسية. بالصفحة الرئيسية في عنا 3 شغلات. أول شغلة اللي هي حال أو شو وضع المفاضل اللي نحن أصلاً عاملينها، هل أنا أتميت كل المراحل ولا شو صار. من خلال هون نحن فينا إنه نعرف هذا الشيء. على هذا الطرف رح نلاقي إنه الموقع حاطط لنا بعض الملاحظات. الملاحظة الأولى هي إنه إذا نحن كنا عم نعمل التسجيل باللغة التركية فنحن رح نكمل باللغة التركية ورح نحط معلوماتنا كلها باللغة التركية، وإذا كنا عم نعمل باللغة الإنجليزية فنحن كمان بدنا نحط كل معلوماتنا باللغة الإنجليزية. الشغلة الثانية اللي هي إنه الملفات اللي رح نحطها سواء كانت PDF ولا صورة رح تكون ما بصير إن هي تكون فوق 1 ميجا بايت. بعدين إذا كنا بدنا نفاضل على أفرع مثل العمارة أو التصميم فنحن مثلا لما نضيف مثل ملف الأعمال تبعاتنا ما لازم إنه هو يتخطى 15 ميجا بايت. لنقول إنه هو يتخطى 15 ميجا بايت فنحن بنبعته على هذا الإيميل. الملاحظة الرابعة إنه إذا أنتوا عندكم شهادة بحفظ القرآن الكريم فأنتوا تلقائيا إذا سجلتوا على العلوم الإسلامية رح تاخدوا منحة 100%. الملاحظة الأخيرة إذا أنتوا عملتوا أكتر من تسجيل للمنحة، يعني عملتوا أول شيء مفاضلة أولى مفاضلة ثانية مفاضلة ثالثة، فالجامعة رح تاخد المفاضلة الأخيرة اللي أنتوا عملتوها. هلا بقى بننتقل للقسم الثاني اللي هو باشفورو أو التسجيل على أو التطبيق. يعني أول شي هون يلي هي باشفورو ليستة. الموقع بيكون حاطط لنا مثل ليستة بالمنح اللي نحن مسجلين عليها قبل. من هونيك أنتوا فيكم تشوفوا نتيجة الباشفورو تبعكم. يعني هون مثلا يلي هلا اليوم رح نشتغل عليها هي فهو شو كاتب لي؟ كاتب لي إنه بيلرسز. شو يعني بيلرسز؟ يا إنه هي لسه ما تكملت، يا إنه لسه أنا سلمتها وكل شيء بس لسه عم بستنى النتيجة من الجامعة. بالباشفور الثاني اللي انقبلت فيه فهو هون شو كاتب لي؟ كاتب لي إنه خلص التسجيل انقبل والفرع اللي انقبلت فيه هو هندسة الحاسوب. تمام؟ فأنتوا إذا بدكم تعرفوا كم تسجيل عاملينه من قبل أو بدكم تعرفوا شو وضع المفاضلة تبعكم تدخلوا على الباشفور ليستة. هلا بقى بدنا خلص ندخل ونعمل المفاضلة أو بدنا نعمل طلب من أول وجديد. فبندخل على باشفورو ونشتر. أول ما ندخل رح يحط لنا إنه المفاضلة رح يكون فيها 6 خطوات. أول شي فوت واختار الفرع الأول. خليني اختار مثلا هندسة الحاسوب، والفرع الثاني خليني اختار علم نفس. وبهيك أنا بكون خلصت المرحلة الأولى فبنتقل على المرحلة الثانية. لما ننتقل على الخطوة الثانية رح يكون مطلوب منا إنه إحنا نحط معلومات المدرسة والثانوية اللي درسنا فيها. فبنبلش من أول خيار اللي هو اسم الثانوية، فمثلا إنه أوروتش رئيس موهتب. بعدين المكان يلي كانت فيه الثانوية، الدولة يلي درسنا فيها، اللغة شو كانت، بعدين نوع المدرسة هل هي خاصة ولا عامة، فنحن دبلت يلي هي العامة. بعدين أين تخرجنا مثلا 2020. وبعدين هون أوكول تيبي اللي هي إنه هل كان علمي هل كان أدبي، هل كان إشتارك اللي هو يعني أدبي وعلمي بنفس الوقت، وفي اللي هو إنه عام يعني ما في شيء مخصص. فأنا رح صيصل. بعدين بننتقل على النوت سيستم اللي هو كيف من قديش بتكون علامة الثانوية. نفترض إنه علامة الثانوية 100 وبكمل. بس يعني هدول هن المعلومات تقريبا اللي بيطلبها بالنسبة له معلومات المدرسة أو الثانوية. ننتقل على الخطوة اللي بعدها. بالمرحلة الثالثة اللي هي الامتحانات اللي بدي أقدم فيها، مثلا أنا رح أختار اليوس. بعد هيك بختار مثلا التاريخ. خلينا إنه هذا هو التاريخ. بحط إنه يني أكله فهو بيضيف لي الامتحان هون. طبعا أنا فيني أضيف أكثر من امتحان. بعدين ننتقل على المرحلة اللي بعدها. بالمرحلة الرابعة بيطلب منا خطابات توصية. طبعا خطابات التوصية بتكون على نوعين، يا أما بيكون شخص يعني توصية من شخص، أو بيكون ممكن توصية من جمعية أو وقف، أو ممكن حتى إذا عم تشتغلوا بمكان مدير المكان إنه هو يكتب لكم توصية. فأنا رح أختار هون شخص، وبعدين بكتب المكان يلي
يعني يلي منتسب له الشخص. يعني مثلا هل هي بكتب اسم الجمعية أو اسم المدرسة أو اسم الشغل أو اسم الشركة أو أيا يكن، بعدين بكتب الاسم. وهون إنه اللي هي العنوان، إنه هل هي آنستي، هل هي مديرتي بالشغل، هل هي مديرة الجمعية. بكتب هون مثلا رح أكتب إنه هي آنستي. الكود ما في داعي إنكم تدخلوه إلا بحالات خاصة. وهون في عنا بنكتب رقم التليفون تبع الأنسة وكمان الإيميل تبعها. هن بيطلبوا 2 توصية، فأنا بحط رسالتين توصية هون. بعدين بننتقل للي بعدها. بهذا القسم في عنا كم سؤال. هدول الأسئلة مهمين لأنه بكرة بس ينقبل الطلب تبعكم رح يكون في إجراءات حسب الأجوبة هي، فأنتوا بس توصل لهم ممكن تجاوبوا على هي الأسئلة. هي الأسئلة خاصة بكل شخص، يعني هي ما لنا شيء ثابت، فبس هيك يعني بتدخلوا الأجوبة الخاصة فيكم، وهي اللي حتأثر على الشغلات التانية بعد ما ينقبل إن شاء الله التطبيق أو التسجيل اللي عملته. ننتهي اللي بعدها. هلا هيك بنكون وصلنا للمرحلة الأخيرة اللي هي إنه إحنا نحط الملفات. الملفات فيكم تحطوها ب3 صيغ. الصيغة الأولى مثل صورة، بعدين PDF، بعدين ممكن تحطوها مثل PNG. وهيك بنكون وصلنا لنهاية المفاضلة اللي هي إنه إحنا نحط الملفات. الملفات فينا نحطها ب3 أشكال. أول وحدة كشكل صورة، بعدين PDF، ممكن نحطها PNG. وكمان في عنا شغلة مهمة إنه إذا كان محطوط هون بالأحمر فهذه يعني إنه ضروري إنه نحط الملف. إذا ما كان محطوط فهذه يعني إنه إحنا يعني مانا ضروري إنه نحطه. فأول وحدة اللي هي الصورة، اللي هي الصورة الشخصية اللي بتكون بخلفية بيضة يفضل. بعدين في عنا لسه دبلومة نوت دوكيومي اللي هي بسموها كمان ترانسكريبت، اللي هي كشف العلامات للثانوية. كشف العلامات بيكون هو كل علامات من السنة مثلا 9 للبكالوريا. بعدين دبلومة لسه دبلومة دانكي تانج باجس، وهي ما ضرورية فأنتم فيكم إنه ما تحطوها. بعدين في عندنا نتيجة الامتحان. يعني أنا إذا حطيت يوس لنفترض، فأنا بدخل PDF تبع نتيجة الامتحان. بعدين هو في عنا رسالتين توصية اللي دخلناهم كمان بنحطهم كشكل PDF أو حتى صورة. بعدين بحط صورة للثانوية، وبعد هيك صورة للباسبورت، وبعد هيك بحط إذا عندي شهادات لغة مثلا باللغة التركية أو الإنجليزية أو بالعربية. وهون في عنا المكتوب الثاني اللي هو رسالة التوصية الثانية. وآخر شيء اللي هو خطاب النية. بخطاب النية إذا أنتم فاضلين على فرعين، بإمكانكم أنه أنتم تحكوا أنه أنا مثلا حابة إني فاضل على هندسة الحاسوب، بس كمان ممكن إذا ما صار ممكن يدرس علم نفس، أو أنكم تذكروا بس هندسة الحاسوب. يعني هذا الشيء بيرجع لكم. وبس هيك تقريبا. هلأ بس بنحط إنه باشورو وشو الباقي خلص. هيك بهي الطريقة بنكون نحن بعتنا المفاضلة تبعنا، وبكون خلص كل شيء جاهز، وبس بنستنى إنه النتيجة مثل ما قلت بالبداية إنه هي بتكون موجودة هون، أو ممكن إنكم تشوفوها من محل الليستة تبع الباشفورو تبعنا. بنشوف إنه هو خلص ما كاتب إنه مثلا يرم كلام باشفورو، لأنه خلاص نحن تممناه خلصنا كل المراحل، بس بيضله كاتب لنا إنه هو ما معروف شو نتيجته. وبعد فترة طبعا بيبين عنا إنه شو هو الفرع اللي نقبلنا فيه. وبس هيك. هلأ بس بيضل بعد التسجيل على كل المراحل بيضل بس انتظار النتيجة. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا في عندكم أي استفسار أو أي سؤال فيكم تسألونا أكيد، وإن شاء الله بنجاوبكم، وبنتمنى يكون مفيد. وبس، والسلام عليكم ورحمة الله، والتوفيق للجميع.